مساء الخير عليكم. جيت نعملو الجزيريه المقروصه خياتي العزاز. بسم الله. لا la pâte نعاودوها في السريع، عطيتها لكم ال live اللي فات، ماشي اللي فات بكا ما نخرط live من اللايفات en tout cas ما عندوش بزاف، درنا معكم الربع الجزيريه. C'est la même chose sauf هاد المرة رانا رايحين نقرصوها. كاين plusieurs méthodes في القريص، كاين صالح، كاين plusieurs méthodes في القريص، mais هادي من les méthodes السهلة بال cure-dent، ولا هذايا مطرق تاع الشواي تجينا plus pratique، ولا هذاك اللي نديروه في l'hamburger، ولا كيما زمان غير بيدك روحي غير هكذايا كيما تحبي عزيزتي. لكم تطلعوا تعملوا partage ونبدا نقرب لكم la cam ونوريكم. انا شوفوا دوكا نديرها. هديه كان اول حلوة جربتها خياتي، كان في عمري 24 سنة، كنت كبيرة quand même. نتاج ذاك الوقت normalement يلعبوا بالحلوه العيبه، mais الله غالب انا جزائرية. قلت له يونس يونس على بالك ولادهم مصدعينهم، تزيد لهم نتايا دوك يهربوا كامل. ايا ماما قاعد عاقل. قلت لكم كانت تبان لي شغل حاجة كبيرة الجزيريه نديرها انايا، كنت نقول يحسرا لحقت انا الجزيريه وقطعتها بال numéro 9. Donc à la fin نعاود لكم la recette، mais راهي مكتوبة وعملتها لكم plusieurs fois في les moules. Numéro 9 voilà la boule تاعي وزنتها. Le plus important القريصه، الوصفة راهي ما تخافوش راهي كاينه في الصفحة. هذه وزنتها 40 غرام، la boule تاعي وزنتها 40 غرام. Donc كي نجي نحط، درت من تحت الفرينة باش نقدر je façonne la boule تاعي. جيت ندير لها شوية غير في الوسطى، ماشي كيما القنيدلات، هذه ندير لها غير في الوسط خياتي، plutôt ما نديرش في الوسط ندير في الطرف mais معليش. شوفوا نحطها je l'aplatis juste un tout petit peu، شوفوا ماشي زعما خليتها مبلاطيه، ونجي ندير شوية نتاع البيض في الطرف، ماشي كيما القنيدله نديرو في الوسط، البيض نديروه هنايا tout autour، يعني في les bords هادوما. ونجي نقرص الديريه تاعي. بسم الله. صلاح j'ai besoin de toi une seconde s'il te plaît، هكذا باش يشوفوا مليح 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 مليح. ندوروها لهنا باش تشوفوني خير، parce que انا راني هنايا باش نوري لكم هكذا هكذايا هكذا. يعطيك الصحة. هذه وحده كانت نشفت لي، donc كرفستها وحطيتها. قطعنا بال numéro 9. La boule توزن 100 توزن 40 غرام. نجي شوفوا لي، راكو تشوفوا هادوما، انا هاد السنان راح يعاونوني. بسم الله نرفد. شفتوا هنا، شوفوا راكو تشوفوا شغل كلي الرسمو للمبتدئات نحكيه، الرسمي شغل un cœur، راكي تشوفي فيه هاوليك واحد زوج، peu importe شدي منا شدي منا، راكي تشوفي القلب اللي شدته بين سبعتيه انايا. Donc ديما نقول لهم je vais le briser، نجي هكذا ونرفدو. اه Pauvre cœur. Je laisse هدايا نعاود نرفد، راكو تشوفوا فيه. دوك انايا حنطول هنا شوية فيها بالعاني باش تسمعوني تفهموني مليح. هدايا شغل un cœur راكو تشوفوه، نجي نقرصو هكذا، نزيد هنا، نزيد هديه، ونروح ماشية ونشوف الى تخلي الهواء هكذا، نجي نخرج الهواء تاعي. لازم تكون عندي الفرينة من تحتها باش نقدر ندورها، parce que لازم عليا ندورها. شفتوا كش راني ندير؟ نخلي هادي نجي لهنا هنا. J'espère que c'est clair خياتي، قولوا لي الله يرضى عليكم، قولوا لي. Voilà je laisse هديه، نمسح يديداتي من الفرينة، parce que لو كان ندخلها لداخل الفرينة وين حطيت البيض ما تلصقش. إيه. دوكا قال لك جاكاري ولا مول الدار. اي والله. بسم الله. هاي لك خياتي نزيدو. شوفوا الا راهي واضحة ولا لا. لا قولوا لي نتوما، ما تبطاوش عليها بزاف parce que تنشف لنا la pâte. Donc هادي لهنايا واش ندير لها؟ سمحوا لي مانيش نقرا les commentaires. او يتقطع. هي ما فهمتش انا ال live تاع اليوم وغير يتقطع. شوفوا هاي مازال ما راهي شابه. C'est très clair très bien. Donc هادي هي الاخرى، نجي نعاود نفتحها هكذا شوية بال cure-dent ولا هذاك تاع الشوا. ونجي نقسمها في الوسط. Voilà, la pâte حليتها بال numéro 6. La pâte حليتها في ال zéro ومن بعد 2 ومن بعد 4 ومن بعد 6. Donc نجي نوقفها، نشوف الا ما عنديش هنايا، ما عنديش الهواء، نزيد نتقب، on sait jamais، باش نخرج. ونجي بسم الله، كل زوج متقابلين نجي نضغط عليهم باش ندير la forme الدزيريه نتاعي. هكذا خياتي، ان شاء الله يا ربي نكون فدتكم، parce que بزاف تخافوا الدزيريه، وانا من اول النساء اللي قلت هذا الكاطو العجيب مستحيل نديرو. Dommage ما نشوفوه. واش ما كيش تشوفي حبيبتي؟ بالك حبت en direct. هكذا كي تشوفي، هاني زوميت لك. Voilà هكذا. Donc وشنو، ما لازمش يكون عندكم تفرتينه، parce que sinon ما تقدروش تقرصوها. هكذا نجي كل زوج متقابلين، نشفت لي شوية العجينه، كل زوج متقابلين. La recette دوك نقول لك، قعدي معايا، ديري لي غير des cœurs، des cœurs. انا راني concentrée، مانيش نشوف مع الدزيريه تاعي، ودوك نقول لحبيبتي الوصفه. Voilà، كاين اللي يميلوهم، يعاودوا يميلوهم، وكاين اللي يخلوهم هكذايا. Donc نجي نشوف، نطلعها هكذايا شويه، شي قنيدله، نسقمها برك باش تجيني شابه. Voilà، ولازم يكون هدايا يكون عندي مدور. Donc كل زوج متقابلين نجي نزير عليهم وراح تطلع، ما تخافوش، انا بلا ما ندير لها القبة وتطلع معايا. هاي لك الدزيريه نتاعنا خياتي العزاز. Donc واش نزيدو لها؟ نجيبو شويه، انا نديرها يعني à la fin، شوية blanc d'œuf، ونجي ندير لها حليبه نتاع اللوز. Bien sûr اللوز نخيرو حبه تكون مليحة شابه. Voilà، تكونش فيها نقطة ولا tache ولا. Voilà، هاي ليك الدزيريه نتاعنا يا العزاز. نزيدو وحده، نجي نقراكم، نزيدو وحده. Entre-temps هادوما نحطهم في الوسمو. نزيدو حبيبه العزاز. OK، donc هذا قطعته برقم 9. نجي ندير la farine، indispensable la farine هنايا sur le plan de travail باش نقدر ندورها. نجيب الدزيريه نتاعي، la boule تاع الدزيريه نتاعي اللي وزنتها 40 غرام، ونجي نحطها في الوسط هكذا. نحطها، نشوفها في الوسط، ماشي الجهة منا اللي نطلع عليها هكذايا باش تبان لي. Je l'aplatis juste un peu، juste un peu ب la paume des mains. كاين اللي ما يبلاطيوش، كل وحده وطريقتها، وكل الطرق تؤدي الى روما. نجي لهنا في الطرف نعمل لها شوية تاع ال blanc d'œuf. OK، وإلا كانت العجينة تاعكم طرية تقدروا تستغناو على بياض البيضة، الا كانت يعني جديدة غير كيما قطعتوها تستغناو على بياض البيض. شتو ماشي رحت تصبطها تخرجوا فيكم تخرجوا الزعف تاعكم، لا لا، juste un peu. كاين اللي ما يصبطوش. نبعد الحصون الفرينه، نجي بعد عليا هاد الفرينه، parce que قلنا الفرينة كون تقيس لي هنايا ما رانيش رايحة نقدر، راح تنشف لي، ما تشدليش في اللوز. Donc نجي هاد الزوج هادوما، شتو هادوما واحدة زوج شغل un cœur. نجي هنا اللي نقسم، ندخل ال cure-dent تاعي هنا ونجي ندير لها هكذا، نصوتي هديه parce que ما نقدرش الحصونه هذه déjà شوفوا راني غالقه عليها. نجي نغلق على هديه. OK، قرصت هنا، ماشي لهذه اللي نجي نقرص، نجي نقرص هنا بسم الله. Voilà، ونحطها، نجي هكذا ونحطها au même temps نشوف الا عندي الهواء ولا نخرج الهواء نتاعي ونروحو نكملو. هنا la forme ما تبانش، خسرتيها ما تخافيش، مادامها في يدك تقدري تعاودي، tu peux la rattraper، ما تحيريش كامل روحك. خرجوا لي برك الهواء الا كان عندكم. بسم الله، مانيش نشوف، راك دير مليح يا اخي parce que انا مانيش نشوف. Voilà، هاي تهرب لي. لا لا، عجبنا الحال، هاي très bien، شتو راه مليح. هاي OK، شتو نجي هكذا نزيد نكملها. La boule وزنتها 40 غرام و la pâte حبستها في رقم 6. الماشينه تاعي رقيق تاعها هو 9. قال لك يسلموا اليدين يا وشاد التليفون. هادي عجباتك هذا واش قريت؟ ما كاش منها. ما كاش منها. Non. حبيت يكتبوها لك. قال لك non، قال لك ليك يسلموا يديك وانا دورت روحي. غيور. voilà، نزيدو هنايا هاي اللي كتبان. شوفوا نلحق لهنا، bien sûr ما بالك ما تقدروش، انا نقول لكم حلوها بالعقل. voilà، نزيد نقرص هديه، شتو هنا. مازال ما كملناهاش كاع، راهي ماشي شربه. نقلبها، نخرج لها هذاك الهواء نتاعها ونجي نقرص كل زوج متقابلين، نجي نقرصهم، ندخلو وفات ندخل العجينة تاعي في اللوز. دوك نعطي لكم الوصفة، كنت déjà مديتها اللي حبت تعاود دير دزيريات سامية l'Algéroise في اليوتيوب، ولا تعاود تدخل في les lives تاوعي، راهي مكتوبة دزيريه. درنا la pâte و la farce ensemble. voilà، شفتو كيفاش تطلع. نجي ندورها هكذا، ما نطلعهاش بزاف non، ونقعد هكذا نعيني عليها ونعسها. هدايا ما لازمش يهرب لي، لازم يقعد مدور. هذه طريقه من طرق القريص الجزيريه. so كاين يديروا deux boules، كاين اللي تقرصها غير بيدها ما تستعملش كاع le cure-dent. voilà، تشد شوية اليد بصح كاطو شباب خياتي. وسمحوا لي مانيش نقرا تعاليقكم، راني غايسه معاها. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. نسلمك. ما شاء الله. شكرا. voilà voilà، هادو نوقفوهم شوية وندخلوهم للداخل. شتو راني ندخل فيهم للداخل. هاي لك الجزيريه نتاعنا. نجي كاين اللي هنايا يدهنوها بالماء، يقول لك باش تعطي لهم حموريه. اللي خافت ال four تاعها، انا بلا ما ندهنها الحق تاع ربي تجي مليحة. mais الا عندك ال four تاعك خفتيه، دهنيها بالماء وحطي حبه تاع اللوز تاعك. انا ندير غير شوية blanc d'œuf، غير شوية، غير قسمه الحبة تاع اللوزه، ماشي راح ندهن كامل بال blanc d'œuf. ونجيبو حبيبه نتاع اللوز ونحطوها هنايا. après دوك نتوما حبيتو ديروا لوز، حبيتو ديروا une fleur مع noisette، حبيتو تخلوها simple ومن بعد ديروا لها شوية عقاش، تولي ليكم نتوما. هام ليك الجزيريات نتاوعنا. نهضروا على دوك نعاود نخدم ونهضر معاكم. نهضروا على هذه déjà اللي تغطيوها، parce que الا ما غطيتوهاش راهي رايحة تنشف معاكم دير la croûte. donc la pâte واش درت فيها؟ 4 كيلات نتاع الفرينة، كيله نتاع la margarine ولا الزبدة تاع voilà زبدة ولا مارغرين، كيله طرية ماشي دايبه. ديروا صفار حبه بيض ولا حبه نتاع البيض كيما تحبوا، انا des fois ما نديرش كاع. نبسوها مع قرصة نتاع الملح، شوية la vanille، ونلموها بالمزهر. تحبوا ديروا لها colorant blanc ديروا لها، تحبوا تخلوها هكذاك simple خليوها من بعد باش تشوفوا، خليوها كيما تحبوا. انا هنايا العجينة درت لها شوية colorant blanc. donc 4 كيلات بكيله نتاع ليدام، ماشي السمنة، ليدام يكون طري ماشي دايب. وتخلوها تاع تبسوها ومن بعد تلموها بالمزهر، ما تجريوهاش بزاف وما تنشفوهاش كيما تاع القنيطله. بعد نحطوها تريح ربع ساعة برك، ما تحقش un temps de repos كبير، ربع ساعة ونبداو الخدمة بها. نحلوها في الماشينه. انا الماشينه تاعي الواحد تاعها هو الخشين وحتى التسعة هو الرقيق. انت اقلبي les numéros، parce que كاين ماشينات الواحد تاعهم هو الرقيق. donc انا حبست في ال numéro، بس نحو هذه زيادة، حبست في ال numéro 6. la farce كيلو نتاع اللوز مرحي كالعادة، كيما رحاه لي ال hachoir، ما صفيتو ما غربلتو ما والو. كيلو نتاع اللوز درت له 450 غرام سكر رطب، sucre glace. كيلو نتاع اللوز 450 غرام سكر رطب، la vanille، قرصة نتاع الملح، وتلموها ب3 ل4 حبات نتاع البيض. Bien sûr ما يخفالكمش القارص، واحد 8 حبات نتاع القارص، 8 حبات de taille moyenne، يعني الحبة تاعك كبيرة ديري 6. انا en général كيلو نتاع القارص، نشري كيلو قارص هو اللي نسكرفجو الكيلو نتاع اللوز. Voilà، هكذا راني نخدم فيها plus à l'aise parce que مقبل نشوف هنا ومن بعد نشوف التليفون، est-ce que راكم تشوفوا؟ Voilà، قلت لكم نلموها من 3 ل4 حبات نتاع البيض وخبشوها شوية باش ندخلوا الهواء، ولا في le robot نتاعكم كي ديروها في le robot خلوها تدور شوية باش ندخلوا لها الهواء باش تتنفخ لي. OK، وشنو هذه؟ La farce ما تباتش خياتي. هاد la farce نطيبوها، نخدموها، نوزنوها ونبداو نخدمو بها directement، ما تباتش. وعلاش الجزيريه المقروصه ماشي كيما le prix تاعها، ماشي كيما الجزيريه تاع ال moule؟ Parce que المقروصه تشد لنا plus de temps يا اخي خياتي. Donc كل ما الكاطو شد لنا الوقت كل ما حيكون plus cher. هايلة. خلي الناس يشكروا. نجي ندير لها، فانا ندير قدامكم انايا كي نكمل السنيوه تاعي باش نجي نبقطها باللوز. نحطوا الحبة تاع اللوز، ما نقعدش نعبز ونعبز ونخرج الدمار اللي فيا، نحطها برك. هاي ليك التزيريه نتاعنا، كتر خيركم. دوك لازم نعاود نحل العجينه، نجي نرفدها ونحطها هنايا. خلصت لي العجينه، قعدت وحده mais نشفت لي السنيوه، ما درت فيها والو، ما يسحقش السنيوه نرفدكم منها. يعني هنايا السنيوه ما كله تدهنيها ولا بنتي نطيبوها. نسيتها سنو، heureusement نقعد هكذا نسكت نتفكر كش ما نسيت. نطيبوها على 150 160 درجه، ما نفوتوش 160 خياتي، ونخلوها 25 دقيقة يا اخي. نطيبوها قلنا 160 الي 150 160 درجه على 25 دقيقه، وبالك تديلك 28، بالك تديلك 27. انا نمد لكم الوقت على حساب le four تاعي، بصح نتيا مش تقولي 25 25، non، من 20 بداي تعسي. و bien sûr كي نخرجوها directement في العسيله. قلنا 160 degrés، نشعلوا ال four نتاعنا، ال four من تحت chaleur statique اللي ديما نحبها في les gâteaux نتاعنا، ونخلوها 25 دقيقة à peu près. Après درتي انت عسي ال four تاعك، تخرج قباله directement. العسل يكون دافي، ماشي سخون ماشي بارد كاع، يكون tiède برك. سامية من فضلك العجينة واللوز الا يبقى نقدروا نحطوه في ال congélateur؟ Oui, bien sûr, bien sûr حنونه. Même الجزيريه c'est un gâteau qui se congèle très bien، يعني même طايبه ومعسله تكونجليها. وشنو ال congélateur نقول ونأكد ما تكونش فيه الريحه، parce que des fois على بالكم نكونجلي ولا بالك ما نقيناهش، ولا حطوا فيه اللحم، حطوا فيه الخضره، حطوا فيه مانيش عارفه وشنو، تكون الريحه. شرطها الحلوة يكون congélateur ما فيش الريحه. نحطها dans des boîtes hermétiques، نحط la couche نتاعي، enfin نحط d'abord papier cuisson في la boîte، نحط la couche الاولى، la couche oui الطبقة الاولى نتاع الكاطو، نكونجليها. كي تتكونجلا نزيد papier cuisson ونجي نحط فوقها طبقه واحدة اخرى. هاني دوك انا نحطهم هكذا ونكمل الخدمة ان شاء الله. نحط وحده فوق وحده، دوك نسيي نغلبها parce que sinon حتغلبني. نسيي نقول بسم الله ونبدا نقول لا حول ولا قوة الا بالله ونبدا الاستغفار. انا خي كي نبدا نعيا في الكاطو هذا كيسلكني خياتي. كاينه قلت لي مقبل، بسم الله نغطيها بشكاره هكذايا كبيرة. قلت لكم. دوك نبدا الحوقله ونبدا. الله الله عليك ناديه، يسلمك. كيفاش درتي العجينه؟ ولا غير قلتها وعاودي ولي في ال live من لايفاتي، ولا روحي لليوتيوب، ديري سامية l'Algéroise وديري abonner، الله يرضى عليك، وكتبي تزيريات سامية l'Algéroise، تخرج لك حبيبتي بالتفصيل. هاو يعطيك الصحه. انا صح جربت وصفه موسكوتشو بعد موسكوتشو شحال من مره، tu veux dire، يجيني الله الله. درت الوصفة تاعك، خرجوا لي روعه. يسلمك حنونه. عادي، non، عادي خياتي، ما تهضروش عليها، c'est bon، il a eu un bloc. طابع 90 والحشو 40 exactement. Répétez-nous la recette دليله. والله ما فيا الجهد دليله، ما تزعفيش عليا حنونه، والله ما فيا الجهد، قلتها وعاودتها. دوك هكذايا نكوبي ال live باش ما يجيكمش طويل بزاف. بدينا بالقريص تاع الجزيريه، حلينا la pâte، la farce هضرنا عليها، قلت لكم هاد la farce ندير بسكر glace وتجي معسله وخفيفة وتهبل وما تباتش. وحتى الجزيريه après le façonnage ما بيتهاش، ما راح نبيتها، غير نكمل السنيوه تاعي au four، OK، وراح بربي ان شاء الله تقعد la forme تاعها. كهينه، oui، عندي قناة يوتيوب اللي ما عنديش فيها وصفات spécial يوتيوب، ما عنديش مونتاج، يعني les lives نتاوعي تاع الفيسبوك راني نحطهم في اليوتيوب parce que كاين بزاف ناس ما عندهمش فيسبوك، OK. ان شاء الله يا ربي يقدرني ويبارك لي في وقتي. راكم تشوفوا عندي bébé تاع 2 ans، ماشي ساهل، والله ما ساهل. donc ربي يقدرني ويقدركم ويرزق كل محروم، ديما نقولها وما ننساهمش. نحط les lives نتاوعي تاع الفيسبوك في اليوتيوب. ربي يبارك. ليلى، يسلمك. هاي فيك ما تشوفيش تعليقي ايا شتيك حلفتي فيا، عينيا راحوا قبال عليه، خفت. Bonjour سمسومه زامد، bonjour. نعرف باللي مازال كاين الخير وجزاك الله كل خير يا رب. ام محمد فلور، امين يا رب العالمين. حتى انتم خياتي ما خصكمش، حتى انتم الله يبارك عليكم راقيات وما بخلتوني ni بالقلوبه ni بال partage ni بال commentaire، حتى انتم الله يبارك عليكم. ديرينا البقلاوه فاتح. شحال درتها، خفت نديرها يعيطوا عليا، tellement درتها وعاودتها ودرتها وعاودتها في كوزينتي، في داري، voilà، في كوزينتي الحمراء اللي يشفى. ولا غير حتى انا توحشت les lives تاع كوزينتي الحمراء خياتي، توحشت les lives من كوزينتي الحمراء. وساميه شحال نحبك، سلمى وسلمى شحال نحبك حتى انايا. ما نعرفكمش من نحبكم، هي كاينه علاقة vraiment، كاين تواصل بيني وبينكم عن طريق ال live. وعليكم السلام عباد dentiste بغدال. والمقروط سمسومه سكرتيه؟ Non، ما سكرتوش، non، مازال حبيبتي، ما تخافيش، نسكرو بلا ما ندير معكم live اللي كاع ما جاتش. بديناه كيف كيف نكملوه كيف كيف. ربي يعاونك فرحيس نصيره، هذيك المشبه، ربي يعاونك، امين يا ربي، وربي يقدركم نتوما كامل ويعينكم. Si، moi je réserve les places dès maintenant. Si راكي مولات الدار، c'est bon حبيبتي، tu n'as pas besoin de réserver. ارواحي، عندك l'adresse، وقت ما قال لك، وقت ما توحشتيني ولا حبيتي تشوفيني ولا طبطبي، داري راهي غير هنايا يا خي، يعني ما كاش كيفاش نقول لك ما كاشني ولا غير ولا خرجت من جهة جالك. Si. سمسومه غير نشوفك ال live نحط كل شيء ونتبعك. ايبا امل، لا لا امل سحنون زعفت عليك، لا لا حبيبتي ما تخليش ال live على جالي، ما تخليش خدمتك على جالي. الا كنتي تقراي كملي قرايتك، الا كنتي تخدمي شغلك كملي شغلك، الا كنتي طيبي كملي طيابك، الا كنتي ديري la sieste كملي la sieste تاعك. ال live خليه الوقت اللي تكوني vraiment ما عندك والو، ما تضيعوش الوقت مع ال live. ماشي انا دوكا راني نافونسي ونكمل خدمتي وانتيا قاعدة هكذايا تخزري، لا لا حبيبتي. ال live الا كنتي في الكوزينة قدشي وخدمي ولا مسحي la poussière نتاعك ومشيني معاك من chambre ل chambre وهكذا نفرح خير. ولا كنتي قاعدة وقت la sieste ولا قاعدة هكذا كملتي كاع شغلك وكملتي واش لازم، شوفي سامية معليش، mais ما تخلي والو على جالي، parce que ال live il sera toujours enregistré، donc تقدري تعاوديه. مسكينه تقول لك جيت قلت كلمة عشيت في ظليمه. واش راكي سامية؟ نموت عليك. صوفيا، ولا غير بخير الحمد لله، حتى انا نحبكم كامل. تهلاو لي في روحكم، نروح نكمل الجزيريه sinon تنشف لي la pâte.